السلام عليكم ورحمة الله، من مطبخ بشرى أحييكم. اليوم راح نديرو قلب اللوز. قلب اللوز سريع، ما راحش يحتاج يبات، لأنه كاين وصفات لازم نبيتوه باش نطيبوه. هاد الوصفة نحتاجو 6 كيسان دقيق حرش، المهم يكون خشن، أي نوع تاع الميزان ولا هذا مولا، أي نوع، أنا نخدم بهذا. 3 كيسان سكر، كاس زيت، 2 مغارف كبار سمن دايب، كاس اللبن ولا ما عندكش اللبن ديريه بالحليب، ونص كاس تاع المزهر، وطبعا مكسرات باش نشبحوا الوجه تاعو. اما الشربات نحتاجو 3 كيسان سكر، 6 كيسان تاع الماء، وشريحه تاع القارص. نجوزو انا نكيل بهذا الكاس. وملاحظة، انتي كيلي دقيق ديالك قبل 6 كيسان وحطيه في السنيوه اللي كحطيبي فيها. الا شتي هذاك الدقيق ديالك فات لك النص تاع السنيوه، يتسمى القلب اللوز تاعك راح يجيك خشين. عاودي كيلي بكاس اصغر منه، هو المهم ما يفوتلكش النص تاع السنيوه. نكيلو 6 كيسان. قلت لك دقيق خشين يكون مام بالميزان عند البائع، قولي له عطيني دقيق تاع قلب اللوز الخشين، متواجد بالميزان، متواجد هكذا معلب. ست كيسان نحطو لهم 3 كيسان تاع السكر، نزيدو نضيفو كاس تاع الزيت، متعمرليش الكاس، نزيد كاس تاع الزيت، 2 مغارف قلت لك تاع السمن دايب باش تجي فيه بنة السمن، الا ما كانش ما فيش مشكلة. نزيد كاس اللبن، قلت لك الا ما عندكش كاس اللبن ممكن تعوضيه بكاس حليب، ونص الكاس مزهر، ونخلط كلش باصابع اليد. انا دهنت السنيوه تاعي بالزيت، نحط الخليط تاعي في السنيوه نساويه مليح، ونعمل عليه خطوط ونخليه يرتاح نص ساعة باش نطيبه، يعني ما راحش يرتاح وقت طويل. ما تعجنيش، خلطي برك باطراف اليد كيما نعملو la pâte brisée ولا المقروط. يكون عندنا خليط مشمخ، تبعي الكيل فقط بالكاس اللي كيلتي به الدقيق، ما تخافيش الا جاك جاري ولا ديري هذا هو عبارو. نجيب البلاطو تاعي ونتابعوا الوصفة. انا دهنت كما قلت لك البلاطو تاعي بالزيت، ونحط الخليط تاعي. هنا ملاحظة، اللي تحب تحشيه تحط النص تاع الدقيق ديالنا، ديري عليه لوز او كاوكاو، حاجة اللي حبيتيها، لو 3 كيلات لوز، كيلة سكر، وتشمخيه بالمزهر، وتعاود تحطي اللوز تاعك وتكملي باقي. باقي دقيق. وإلا حبيتيه يكون قلب اللوز عادي تحطي كامل الدقيق اللي يكون عندك، وتحاولي تسقميه في سنيوه بلا ما تعجنيه، غير بأصابع اليد تحاولي تساويه على طبقة واحدة. ونعملوا له خطوط من فوق مع المكسرات ونخلوه يريح نص ساعة، بعدها نطيبوه. هذاك الوقت اللي يكون ريح نوجدو الشربات تاعنا باش كي يخرج القلب اللوز تاعنا من الكوشة نشربوه بشربات تكون باردة وهو يكون سخون. هكذا من بعد ندير خطوط كيفاش راني حابة نقسمو، ندير خطوط مكسرات. انا عندي حبيبات لوز نديرهم، انتي الا ما كانش متوفر عندك ممكن تحطي حبات كاوكاو من فوق. نضغط عليها شوية باش تحكم مكانها ما تخرج، نخليه يريح نص ساعة كما قلت لك، ونطيبو. لما يحمر في الاطراف نزيد نشعلوه من فوق. نكملو نديرو الشربات تاعنا. الشربات تاعنا او القطر ديالنا نحتاجو 3 كيسان سكر، شريحة تاع الليمون، 6 كيسان تاع الماء، كيسان. نكمل شوية تاع الكاس السادس. هنا نحركها نديها فوق النار تغلي. بعد ما تغلي نحسب لها 10 دقائق، تم نطفي عليها ونزيد عليها نص كاس تاع المزهر. نعاود نديها فوق النار نخليها تغلي عادي. بعد الغليان نحسب لها 10 دقائق ونطفي عليها. لما نطفي عليها نزيد لها نص كاس تاع المزهر باش تقعد لنا معطر بريحه المزهر، ما نضيفش المزهر في الاول. انا نديها طيب. شربت تاع الدجاج عليها 13 دقيقة هكذاك غلات كما راكي تشوفي. نحيت هذيك الشريحة تاع الليمون، هي تكون راهي سخونة تكون خفيفة، لما تبرد راهي رايحة تعقد. نحطوا لها نص كاس تاع السكر، تاع عفوا نص كاس تاع المزهر، ما نطلعوش شوية تحت النص، نحطوا لها نص كاس تاع المزهر ونخلوها تبرد. نخلوها تبرد تماما، لازم تبرد. نحوها من الحاجة اللي طابت فيها باش تبرد لكم، ولا تقدروا توجدوها ليلة من قبل باش هكذا تضمنوا تكون باردة. حتى يطيب قلب اللوز تاعنا. قلب اللوز تاعنا راهو طاب كما راكي تلاحظي، انا خليته حتى حمر من الفوق. لاحظي القطر تاعنا كيفاش راهو، ما يكونش عاقد بزاف وبرد تماما. لانه لو الشربات تكون عاقده لما تبرد تكون عاقده بزاف، راح لما تبرد راح تولي سكر، وهذاك السكر يتقلص مع القلب اللوز داخل قلب اللوز، وما راحش يعطينا قلب اللوز طري. انا هذا وين خرجت قلب اللوز تاعي، لاحظي الا راكي تسمعي في الصوت تاع الشربات كي حطت عليه هو سخون. نشربو مليح ونخليه يرتاح حتى للمساء، كيما انا راني درتو مع الصباح، ونخليه حتى للمساء باش نقسمو. ممكن حتى تخليه يبات، ولا درتيه الصباح تقدري تقسميه في المساء. شربيه هكذا حتى يعوم، هو مع الوقت راح يشرب كامل الشربات تاعو. الا شفتيه شرب ومسيتيه من الفوق ولقيتيه مازالو ناشف تقدري تزيديلو، ونتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. قلب اللوز تاعي راه واجد كيما راكي تلاحظي، انا خليته اكثر من 7 ساعات باش قطعته، ممكن حتى تخليه ليلة كاملة يبات باش تتحصلي على نتيجة احسن. انا خليته حتى للمساء باش قطعته، كيما قلت لك كنت عملته في الصباح وللمساء باش قطعته. هاو العلو تاعو كيفاش جا قلب اللوز تاعنا، ما يفوتش 1.5 سنتيمتر، ما لازمش يكون عالي بزاف باش ما يجيكش معجن. وشربات تاعنا كما قلت لك كانت خفيفة شوية باش ما تقلصش ويجينا يابس. نتمنى وصفه تاع اليوم تعجبك، الا عجبتك ما عليك غير ديري j'aime la vidéo، تبارطاجي لصديقاتك يستفادوا معنا. راهو قرب شهر رمضان الكريم، تعمليه وتكوني مطمئنة من النظافة وتفرحي عائلتك بخدمة يديك. تزوريني على صفحتي على الفيسبوك مطبخ بشرى وال groupe، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.